السلام عليكم. فيديو جديد من داخل مرجان، عروض جديدة وتخفيضات جديدة، فخليكم معايا حتى لاخر الفيديو باش تعرفوا على جميع العروض. وقبل ما نبداو الفيديو ديالنا ما نساوش دائما نصليو على رسول الله، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. بديت معكم بالماكينه ديال التصبين. بالنسبة لهاد la marque رويال، الوزن ديالها 10 كيلو، وزن اللي هو كبير. هذا هو الشكل ديالها كيف ما كتشوفوا، اللون ال gris. حاليا راه ناقصين فيها الثمن. بالنسبة للثمن ديالها دابا حاليا راه دايرة 3899 درهم، ناقصين فيها 500 درهم. قبل راه كان دايرة 4399 درهم. شاركت معكم كذلك حتى هذا ال pack هذا اللي كتجي فيه الثلاجة والماكينه ديال التصبين. الثلاجة الحجم اللي هو كبير. بالنسبة للثلاجه هذا هو الشكل ديالها، la marque ويربول. دايرين دابا عروض كثيرة بالنسبة لهذا ال pack هذا. هنايا غادي تشوفوا الفريغو التحتاني، هذه بالنسبة لليديه ديالها ديال الباب. الفريغو البنات كبير، فيه 3 ديال المجوره، والمجوره تبارك الله غارقين، يعني غادي يهزوا. غادي نفتح معكم هنايا واحد المجر باش تشوفوا تاخذوا عليه فكرة. شوفوا قداش. اما بالنسبة للفوق فراه كتجي على هذا الشكل من الداخل، فيها حتى هي 2 ديال المجوره وفيها 3 ديال les étagères. فيها الطول وفيها حتى العرض. هنايا منين كتريقلو على حساب البرودة ال réglage ديالها. وهذه بالنسبة للماكينه ديال التصبين. الماكينة ديال التصبين 8 كيلو. بالنسبة للثمن ديالها فراه تيبقى مليون بجوجهم، يعني كيبقى 1,042,000 ريال. دايرين برومو حتى في هذا الفران ديال الضو، كيجي على هذا الشكل بهذوك الرجيلات، la marque رويال. بالنسبة للداخل هنا ديالو كيفاش تيكون، كتكون فيه هكاك واحد اللاطه. هنايا راه inox. وبالنسبة للثمن ديالو راه مخلينو 599 درهم، قبل راه كان داير 749 درهم. كاين حتى لهاد ال air fryer MGS ديال 5 كيلو او عفوا 5 لتر. دايرين بثمن اللي هو زوين، فيها 1450 واط. وبالنسبة للثمن ديالها راه دايرين ليها 399 درهم. منزلين الثمن حتى في هاد الاله ديال الرياضة ال tapis roulant اللي الناس اللي بغاوها يستغلوا هاد الفرصة هذه. دابا مرجان راه منزله فيها الثمن. غادي نشوفوا الثمن ديالها دابا حاليا راه مخلينها بثمن 1799 درهم. من ضمن العروض اللي جديدة عند مرجان كاين هاد الجفاف هذا اعزكم الله اللي كيجي بالسطل ديالو. جايبينهم بكمية اللي هي كثيرة. بالنسبة للثمن ديالو فراه تيبقى 99 درهم. كاين كذلك هاد التلفاز، جهاز التلفاز la marque MGS، حجم اللي هو صغير. كاينين احجام مختلفة من هاد la marque، انا شديت معكم غير هاد الحجم اللي صغير. اما بالنسبة للثمن ديالها فراه مخلينها ب 999 درهم دابا حاليا في التخفيض. اما قبل راها كانت دايرة اكثر، راه كانت دايرة 1299 درهم. كاين تخفيض حتى في هاد الخديات هادو، خداو منهم صراحة الناس، بقات غير واحد الكمية اللي هي قليله، مخلينهم بثمن 49 درهم. منزلين حتى هاد المنظمات هادو اولا هاد البلاكارات ديال البلاستيك، كيكونوا فيهم هكا 4 ديال المجوره، لقيت فيهم جوج ديال الالوان، كاين هاد ال rose وكاين هاد الخضر. وبالنسبة للثمن ديالهم فراه تيبقى 79 درهم. وما ننساش نذكركم الى لقيتوا الفيديو مفيد واستفدتوا منه تخليوا لي like للفيديو والاشتراك في القناة الا كنتوا اول مرة كتشاهدوها. كاين هاد ال veilleuses هادو حتى هما منزلين فيهم الثمن، هادو راه كانوا جابوهم حتى عند بيم، فيهم شكيلات اللي هما مختلفين. الثمن ديالهم تيبقى دابا حاليا 59 درهم. كاين هاد الشكل الثاني، صراحة هذا الشكل ديالو زوين، هو زايد شوية في الثمن على الاولين. دابا حاليا في البرومو راه مخلينو ب 79 درهم، قبل راه كان داير 129 درهم. كاين هاد الشكيل حتى هو، الثمن ديالو حتى هو تيبقى 79 درهم. كاين حتى هاد المطحنه هادي ديال التوابل، دير فيها هكا الابزار ديال البلاستيك، هادي فيها هاد اللوينات، الثمن ديالها تيبقى 29 درهم. كاين هاد الشكل الثاني ما فيش البرومو، ولكن قلت غادي نشاركو معكم. الثمن ديال هادي تيبقى 69 درهم. وهنايا بالنسبة للصنيدلات ولا المشايات هكا الوليدات، كاين هاد الشكل هذا صراحة زوين وال qualité ديالو زوينة. مخلينها بثمن 169 درهم. كاين هاد الشكل هذا تا هو ديال الوليدات الصغار ديال الجلد، حتى هي qualité اللي هي زوينة، الثمن ديالها تيبقى 149 درهم. منزلين حتى هاد المشايات ديال النساء، كاين هذا كاين هذا نفس اللون كيختلفوا غير في الشكل. كاين هاد الشكل عاوتاني، وكاين هاد البيج هذا، الثمن ديالهم تيبقى 59 درهم.